السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. هم جايبينكم موضوع جديد، هي كيف تسوي قريتين بلعبة Clash of Clans. اولا تدخل على الضبط، بس اهم شي لازم تكون مخلي ايميل قريتك هاي الاولى. اذا ما مخلي بعد قريتك تنمسح. تدوس تدخل على الضبط، تدوس على التطبيقات، مدير التطبيقات والملفات محملة، راح تدوس على ال Clash، تنطيها مسح البيانات. دير بالك، لازم تكون خال قريتك هذيك ايميل، اذا ما خاليها تنمسح قريتك. بس انا خاليها ايميل طبعا. هسه ندوس مسح البيانات، ومسحنا البيانات مالت اللعبة. وهسه نروح نسوي لنا ايميل جديد، بس شوية وارجع. بس خلينا ندخل على Clash نسوي ايميل جديد. رجعت معاكم شباب. طبعا هسه راح نسوي الايميل الجديد. طبعا كل الايميلات مغطين بالمونتاج. راح ندوس هسه اضافة حساب شباب. هاي القرية مالتكم الثانية، هاي مثل ما جاي تشوفونها بيت اول قريتكم الثانية. تدوس على تسجيل الدخول هاي الموجودة فوق، راح تدوس هنوب على اضافة حساب، و إذا خلنا نقرأ رمز راح يطلع لك. طبعا دوس على إضافة حساب، بس خليه يحمل وتسوي حساب جديد. إذا نقرأ راح تدوس على جديد، مو حالي، خليه يحمل. تدوس أو أنشئ حسابا جديدا، راح تدوس على أنشئ حسابا جديدا. طبعا راح أسوي لك قرية جديدة، أكيد إيميل جديد. طبعا هذا مو إيميل هسه راح أسويه، بس بس أعلمكم. تكتب اسم الإيميل مالك، مو الإيميل مالك اللي انت راح تسوي، لا الاسم. اسم شنو؟ مثلا نقول ليث، اي على اسم قناتي، هاي اسم قناتي طبعا، عفوا. و هسه يمكن يطلعون اي هاي اليوم. اكتب اي شيء، هسه انا ما كتبت عمري بالتحديد لان ما احب اكتب عمري الصدقي. هاي كتبت من عندي يوم 7 اذار او مارس، والعام هسه خلينا نكتب 1998. والجنس إذا كنت أنثى اكتب أنثى، وذكر اكتب ذكر، أنا كتبت ذكر. وهنا راح تكتب اسم الإيميل. طبعا الإيميل ما راح أسوي، بس تشيل بس هذا أعلمكم. مثلا نكتب هذا الإيميل باكر. راح يقول لك هذا الإيميل مسوينه، طلع لك خيارات جوا، اختار إيميل من ذن الثلاثة، تدوس على واحد. أنا طبعا دست على الأخير 43. وهسه راح يطلعوا لك كلمة السر، تكتب ال password مال الإيميل هذا، بس أقل شي 8 أحرف. مثلا نكتب 1 2 3 4، ومن هاي أي ما يسمونها 8 مثلا طبعا، وتعيده مرة ثانية نفسه كتبه، وننطيه التالي. راح يطلع لك إذا تريد تخلي رقم الإيميلك، بس ما يدخل يجلس التخطي. ومن تخلص شغلك راح تدوس هاي أوافق، راح تدوس أوافق، وبهاي الطريقة راح يصير الإيميل. طبعا ما يصير الإيميل، خلنا نطلع، ما يسوي الإيميل قصدي، خلنا نطلع. هنا إيميلاتي لهذا السبب مشوش، بس خلنا نسوي إيميل جديد وارجع. ورجعت وياكم يا شباب. بعد ما اسوي ايميل راح تطلع لك هاي الواجهة، راح تنطيها التالي وتسجيل الدخول، وهسه صار عندك ايميل. وشلون راح تربطه طبعا، او هاي هي الربط في اللعبة. هسه تدخل على اللعبة صار بيها ايميل، وبامكانك تحول على قريتك الثانية. بس خليني هاي حملت. هسه تقدر تحول على قريتك الثانية هاي بعد ما تنمسح، بس لازم اول شي تسويها بيت ثالث اقل شي، وتسميها. و بس اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسون like subscribe وال comment ايضا. طبعا الفيديو جدا تعبني، واشكركم للمتابعة، الى اللقاء.